سابقا فحنا les Algériens، الروسي مروان لاسي نسى خدمته وحلات له مع سمير طريبيطيط، بقاو يكونيكتيو ويشوفوا في البلاد الكبيرة كاع في l'Afrique. ايارول. حنا les Algériens نموتوا على البالون ونحبوا ال football. عندنا les supporters وحدهم au monde، فيهم المليح وفيهم الدوني. شكون حنا؟ صحاب الحسايف يتلاقاو غير في السطاد، من حومتهم ما يخرجوش. ما يخرج نعرفهم انا، يتلاقاو في السطاد ونفرجك فيه اليوم السطاد نسيتو كاع شريكي. من داك تحير كي تلقى fumigène في ال stade، ال fumigène يدخل في الخبز. اصبر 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 اصبر، غادي ندير لها اللامه. انا دوك ندير روحي مهوب شريك. انت دير روحك حول حول شو عينك. اسمها يمك ما تعرفهاش، اسمو بابك ما نعرفوش. يديروا روحهم مرض ويدخلوا السطاد، انت وتحير. ابداو كراسة ابدا ريش. يحبوا غير طوايش، يقيسوا الناس بالقرع بالشمه، يكسروا الكراسة. يديروا النش باش يسرقوا بعض. وغير تماركا البيت يوقع فيها عملية اوبتي كلوب. حنا les Algériens عندنا تحريشه تاع السطاد، هو ال charme تاع les supporters، ما على بالوش كاع شو صاري، يجي défouler برك، ماشي كاع سامع بالماتش. حتى الشعب تاعنا والله ما يرحم. ليه؟ معنا ربح مسكين والله غير نية. يا اخو راه 2000. كاينين بزاف عباد يطلبوا في السطاد سنتين يلصقوا برك. يا اخو راه 2000. راه ما يطلق حتى حاجة. اعطيناك 2000. ما عنديش ما عنديش. راه 5000. ما عندكش دار ما تجيش للسطاد خو. 3000 راه يبدا. يدخل معاك يرحم بابك. يعطيك الصحة اخو. مازالهم شادين في عقلية ticket بزوج. ها كارت اخو. ticket بزوج يا اخو. يا خويا واش بيك؟ ويقلع. يا اخو راه coffret. الراعي الرسمي للماكله في السطاد، دخان، شمه، قهوة، محاجب، كاسكروت كاشير، كوجاك، واذا عندك قرعه غير ما تجبدهاش. على جال هاد العباد ما نزيدش نروح للسطاد. هذا pas de chance، جاي يشري ticket خلصت عليه بالضرب. décida يشري ticket marché noir. 80000 ماشي 100000. خويا d'origine توسوس ليه. عطيتها 100000. يا خويا شوف واش يخرج عليك. وين كارطه؟ هالك شاف. جوز كارطه. شرا ticket بصح نسى carte d'identité. نسيتها في الدار. شوف معاه. هيا هيا هيا. يحب باباك يا شاف علاه. عندي ticket علاه، شوف القلب عندها يصغر، انا majeur carte d'identité نسيتها في الدار علاه يا حضارات علاه. مسكين على كبر ولا يستنى مع دراري صغار ال deuxième mi-temps باش يدخل. هيا هاك هاك. ثمن هذا. اضربه في سخ، الحين الجوع والخوف تاعك هذا. مسكين غير دخل بالنية تاعو حكموه ب fumigène. امشي. انا بدت والو. امشي قلت لك امشي. غير تحاول تلاقى مع مقابريه. انا واش عندك؟ يا اخو لبسها هذه تليفون هاك. زين. كيتينا في الاخرى هاي لي. عندك السيارة؟ اعطيني السيارة. وعلاش ما عندك السيارة؟ وليد فاميليا يا وليد فاميليا؟ اصطاد انايا. علاش؟ ما تضربش بالموس باشي. مسكين pas de chance، كنت ريح في الدار خلصت عليك ما. بكري كانوا الناس يدوا ولادهم للسطاد، درك ولات صعيبة dommage، ما كانش الحياة. ها احشموا شوية راني مع ولادنا يا خويا. خلاص معنا. تهدر معاه يقول لك رانا في السطاد. ملي تدخل وانت تسمع غير في. قدرونا شوية يا خوتنا، قادرنيش انا قدر مو رجل كبير يا خوتنا، قدروا. بيقولوا حاجات ماشي ملاح. مشي راحوا لدار. اهدر ولا عيط، ماشي كاع سامعين بيك، ربي يهدينا ويهدينا. السلام عليكم، دخلونا معاكم علاه يا اخو علاه. حنا les ultras كاع نقراو كاع نخدمو كاع نديرو حاجة، حنا نترافدو بيناتنا، حنا une famille حبيبي. واش راك حاب دير انت؟ انا باش نخدم plombier normal، نخدم. روح اقرا plombier، يسحقوا plombier، هذا prothésiste، انايا médecin. Les ultras c'est des supporters passionnés bien organisés fidèles club ديالهم، يديروا كلش باش يبروتيجيو اللوغو تاعهم ولا ال bâche، يمدوا des messages. La plupart فيهم ناس قاريين عاقلين، بصح في السطاد تتبدل العقلية. عقلية جديدة تاع les supporters، جيب appareil photo gilet ويشكلها مع la presse، بصح يبقى دايما supporter. وكي تماركا ال but تشوف la différence ما بين واحد pro وعباد ما علاقاش. السلام عليكم، j'espère que عجبتكم vidéo. Merci beaucoup، ماذا بيكم تابوني وتعاونونا parce que حنا نبداو à zéro. زنقه كريزي officiel، هذه هي كاين فيها غير مزي وسمير دور ربي ان شاء الله.